Cataluña implanta un plan piloto para impartir religión islámica a este curso. كاتالونيا تنفذ خطة تجريبية لتدريس الدين الإسلامي مادة التربية الإسلامية في هذه الدورة. السلام عليكم خوتي وحبابي، مرحبا بكم مع اختكم صوفيا جمالي اوفيسيال في هذا الخبر الرائع اللي وصلني اليوم، وحبيت نشارك معكم أنه كاتالونيا تعتزم هذه الدورة السنوية ل 2020-2021 تدريس مادة التربية الإسلامية بالمدارس العمومية. خبر اللي كنظن غادي يعجب العديد من الاباء، وكاين اللي ما غيعجبهمش، والدليل اللي غادي نشوفوه في اصحاب الديسلايكات اللي كاين كيقول اش بغيت نعلم ولادي اللغه العربيه شنو غيطفروا بها. انا خصني نعلم ولادي اللغه الاجنبيه اللي توكلهم طرف ديال الخبز، خصني نعلمهم العقليه القاوريه. طبعا انا كنهضر صريحه، علم ولدك عقليه قاوريه او عقليه هداويه هذا قرارك، ولكن لا تجردهم من نعمه الاسلام اللي لو الناس عرفوا شنو النعمه ديال هذا الاسلام كره كل شيء دخل للاسلام. وانا ما جيتش هنا باش ندير لكم الفتوى ولا تقولوا لي كتعرفي في الدين او هادي يقولوا لي كون كنتي تعرفي في الدين كون غطيتي شعرك كون انا عارفه الانتقادات، الناس لا تنتهي من الانتقادات، كيهمهم الانتقادات اكثر ما كيهمهم المحتوى. هذيك كتبقى امور شخصيه بين الانسان وبين الخالق ديالو. فاللي بغيت نقول لكم انه الاولاد الصغار كيتعلموا تربيه الاباء اللي كيعطيوها لهم، فانت غادي تحاسب بذنوبك الا ما بغيتيش الوليد ديالك يتعلم اللغه العربيه اللغه الام ديالو او يتعلم المبادئ ديال الاسلام. هذا ماشي موضوعنا كالعاده، كلامي للاباء اللي غادي يتفرجوا بخصوص هذا الموضوع يتقاسموا مع الناس اللي اللي كيعرفوهم، خاصه انه بزاف ديال الاسر هنا في اسبانيا كيتزادوا عندهم وليدات يعني هنا في اسبانيا، وقبل يعني قليل فاش كيهبطوا لبلادهم. ما كنهضرش على المغرب، كنهضر بالعرب بصفه عامه، قليل فاش كيهبطوا البلاد الام يعني المغرب او مصر او تونس او اي بلد عربي، يعني كيهبط بالانسان غير من اجل قضاء العطله الصيفيه او لظروف معينه اللي ديك الوقيته ما كتكونش كافيه وما كتسمحش لوليداتهم تكون عندهم ثقافه عربيه او اسلاميه بالدرجه الاولى. الا كنا كنتعاملوا مع الابناء في البيوت كنهضروا معهم باللغه العربيه، وكاين اللي كيحفظ لوليداته القران الحمد لله، كاين اللي كيعلمهم الصلاه قيام الصيام، وهذه حلال هذه حرام هذه تنفع هذه ما تنفعش. انا ما كيف قلت لكم كنكرر ما كندير حتى شي واحد الفتوى، وانما راه باش اولادك يعني يقراو ماده ديال التربيه اسلاميه في دوله غير اسلاميه راه انجاز عظيم اللي حيت ملي كنقولوا ولادنا غيقراو التربيه الاسلاميه معنى غيقراو العقيده، يعني يتعلموا السنه النبويه، يعرفوا تاريخ الاسلام كما ينبغي، ويعرفوا العبادات اللي هي احكام الشهادتين الصلاه الزكاه الصوم الحج. يعني الا قراو تربيه اسلاميه فعليه كيف ما كيقراوها الوليدات في المغرب، راها فكره ماشي غير مزيانه، راها اكثر من رائعه، وبالخصوص في بلاد يغيب فيه الاسلام وتنتشر فيه الرذيله. ونتمناوها يعني تعمم على كافه اسبانيا كيف ما كيقراوها في بلجيكا وهولندا. لكن كاتالونيا غادي دير هذه التجربه الاسلاميه فقط في المدارس العموميه لبعض المناطق، المدارس الخاصه لا ما قبلولهمش. وكذلك ما نساوش انه صعيب تفرض الديانه ديالك على شي دوله اللي واخا كاين حريه الديانات وممارسه الشعائر الدينيه. مثلا المغرب كتلقى فيه كنائس، حتى اوروبا ولاو فيها مساجد، يعني حريه ممارسه الشعائر الدينيه، لكن باش تضيف لهم واحد ماده ديال التربيه الاسلاميه كماده اساسيه في الفصل، يعني يتزاد لهم هذه الماده، راه الله ينصر الاسلام ويغلبنا عليهم ان شاء الله حتى نعمموه باذن الله. كيف قلت لكم el Departamento de Educación de la Generalitat ha creado un plan piloto en escuelas públicas de Barcelona, el Baix Llobregat, Gerona y Tarragona para impartir la materia de religión islámica durante este próximo curso del 2020-2021. بمعنى هاد المدارس العمومية غادي تقرى فيهم مادة التربية الإسلامية فقط في المناطق اللي كاينة في برشلونة، البايش دي يوبريغات، خيرونا وطراغونا. وفاش كنقولوا هاد المناطق راه كنقولوا حتى البويبلويات اللي تابعين لهاد المناطق، يعني ماشي برشلونة بالضبط برشلونة، طراغونا بالضبط طراغونا، وإنما حتى البويبلوس أو النواحي والضواحي اللي تابعين لهاد المناطق. والمقال كيف جا فيه prevé que religión islámica se imparta preferentemente en el primer curso de la educación primaria y en primero de la ESO. بمعنى قالوا أن مادة التربية الإسلامية يفضل يقرروها في السنة الأولى من التعليم الابتدائي وكذلك السنة الأولى من الإيزو. El departamento que dirige José Bargallo alega que hay dos grandes retos que hay que afrontar desde la gestión pública del hecho religioso, la garantía de los derechos de libertad religiosa y el mantenimiento de la cohesión
سوسيال. بمعنى الديبارتامينتو اللي كيرأسها جوزيف بارغايو قال انه هذا القرار او هذا الاقتراح راه تحدي كبير خاص يواجهوه مع الإدارة العامة للفعل الديني من اجل ضمان حقوق الحرية الدينية والحفاظ على التماسك الاجتماعي، حيت كيف قلت لكم تفرض مادة في دولة غير إسلامية بحال بغيتي تسيطر عليهم وهما كيعتبروها بحال بغيتي تستعمرهم وتحتلهم. هادشي هما كيفاش كيفكروا. ولكن el plan piloto se ajusta a los dispuestos en el acuerdo de cooperación entre el Estado español y la Comisión Islámica de España, que garantiza el ejercicio del derecho de los alumnos musulmanes a recibir enseñanza religiosa islámica en los centros educativos públicos en los niveles de educación infantil, primaria, secundaria obligatoria y bachillerato. يعني أن هذه الخطة التجريبية راها تتوافق مع أحكام اتفاقية التعاون بين الدولة الإسبانية والمفوضية الإسلامية الإسبانية، حيث كتضمن للطلاب المسلمين حق تلقي التعليم الديني الإسلامي ديالهم في مراكز التعليم العامة فقط، ماشي الخاصة، بالخصوص تعليم الطفولة المبكرة يعني الابتدائي، الثانوي الإجباري الإيزو والباتشيراتو الباك. وكيف سبق لي وقلت لكم ان هاد التدريس ديال ماده التربيه الاسلاميه راه ما غيكونش في المساجد وماشي الفقيه هو اللي غيتكلف بالتدريس، وانما معلمين معينين من قبل المجتمعات التي تنتمي الى اللجنه الاسلاميه باسبانيا. وهذا القرار فقط حاليا غيطبق على 4 المجالات التعليميه في كاتالونيا اللي هي اتحاد برشلونه التعليمي وخدمات التعليم الاقليميه في البايش يوبريغات في خيرونا وطراغونا. Esta enseñanza religiosa islámica será impartida por profesorado designado por las comunidades que pertenecen a la Comisión Islámica de España كيف قلنا. ففي نظركم علاش ما رفضوش هذه الفكره او هذه الخطه التجريبيه ديال تدريس ماده التربيه الاسلاميه بكاتالونيا بصفه خاصه، واخا صراحه تمنيناها لو تعمم في اسبانيا، ولكن كيقول لك قطره بقطره كيحمل الواد. نتمنوا انها تعمم عما قريب. هنا كيقول لك البلان establece que para organizar grupos de la materia religión islámica es necesario seguir los mismos criterios utilizados en la atención al alumnado que ha solicitado la materia religión católica y el número máximo de alumnos por grupo tendrá que ser el que está establecido en la normativa vigente para la etapa correspondiente. بمعنى ما رفضوش هذه الفكرة لأنه كيف ما كاتالونيا مهتمة بالطلاب اللي طالبوا بتدريس الدين الكاثوليكي لذلك ما يمكنش يرفضوا تدريس الدين الإسلامي، حيتاش لكل ديانته وحرية ممارسة شعائره الدينية. فإلا ما نفيتوش أو ما رفضتوش تدريس الكاثوليكية ما من حقكمش تنفيو أو تستثنيو تدريس المادة الإسلامية. يعني حتى الدين الإسلامي راه دوين بحال الكاثوليكية. وهاد المادة ديال التربية الإسلامية اللي قلنا غادي تكون الأولوية طبعا للمسلمين وكذلك لغير المسلمين. إلا بغاو يقراوه مرحبا، رجال أو نساء منين ما كانوا من أي بلاد وأي ثقافة مختلفة مرحبا، ما كاينش مشكل. مصاب غير يتعمم ويعتنقوا الناس الإسلام بفضل هذه المبادرة وهذه الخطة التجريبية. هنا كيقول لك tiene que reflejar las lenguas y culturas de las familias musulmanas en Cataluña, así como la realidad que engloba a musulmanes y no musulmanes, a hombres y mujeres de diferentes presidencias geográficas y culturales, con la finalidad de transmitir al alumnado la perspectiva de inclusión, la educación en la diversidad. Los profesores de religión islámica tendrán que tener una titulación académica igual o equivalente a la exigida para poder ejercer como profesor de otras áreas o materias. بمعنى كآخر إشارة أنه ماشي أي واحد طبعا مسلم وقاري الدين الإسلام أو يكون فقيه يمكن له يدرس هذه المادة بالمدارس، إلا خاص يكونوا معلمين دين إسلامي يعني فعليين حاصلين على مؤهل أكاديمي يساوي أو يعادل المؤهلات المطلوبة ليكونوا قادرين على الممارسة كمدرسين لمجالات أو مواد أخرى. فالإخوان نتمنى تشاركوا هذا الخبر المفرح تفرحوا به إخوانكم. نتلاقوا في فيديو جديد والسلام عليكم.